غاربة في عدة مدن مغربية للمطالبة بإصلاحات سياسية واقتصادية واجتماعية. وردد المتظاهرون شعارات تطالب بمحاربة الفساد والرشوة ومحاكمة ناهبي المال العام، واعتبروا الإصلاحات الدستورية التي أعلن عنها العاهل المغربي محمد السادس في وقت سابق من هذا الشهر غير كافية وتفتقر للضمانات. هي الرسالة إذن واضحة، هتف بها عشرات الآلاف من المغاربة في الموعد الذي حددته حركة 20 من فبراير الشبابية: مزيد من الحقوق المدنية، القضاء على الفساد والمحسوبية، محاكمة ناهب المال العام، وملك يملك ولا يحكم. تأتي هذه المسيرات السلمية بعد أيام من خطاب الملك محمد السادس الذي وعد فيه بإصلاحات دستورية تتعلق بالقضاء ومبدأ الفصل بين السلطات وتقوية صلاحيات الوزير الأول وتعيين لجنة لمراجعة الدستور المغربي في استفتاء شعبي. لكن من وجهة نظر هؤلاء فإن الإصلاحات المعلن عنها غير كافية، ومن كلفوا بتنفيذها لم يتم اختيارهم من القوى الشعبية. وعلى غير العادة عرفت المسيرات الحاشدة في شوارع كبرى المدن المغربية غيابا شبه تام لتدخل الأجهزة الأمنية، ليتميز المغرب بذلك ولو نسبيا عن أنظمة عربية أخرى، فهي ورقته الرابحة التي يستعملها من حين لآخر لتجنب أي انتقادات أو انفلات أمني هو في غنى عنه في المرحلة الراهنة. القوى السياسية والأحزاب بدورها دعمت حركات الاحتجاج الشبابية، من بينها حزب النهج الديمقراطي والحزب الاشتراكي الموحد وحزب الطليعة وجماعة العدل والإحسان، فيما وجدت قوى أخرى وفي مقدمتها الاتحاد الاشتراكي والعدالة والتنمية نفسها في موقف حرج أدى إلى انقسام واستقالات في بعض صفوفها بين من يؤيد المسيرات ومن يتحفظ عليها. الهبة الشعبية والتي ولدت من بين صفحات المواقع الاجتماعية وجدت لها صدى بعد أول مسيراتها الشهر الماضي من خلال تشكيل لجنة لمراجعة الدستور المغربي، وهي بحسب البعض مغامرة من المؤسسة الملكية بعد أن رمت بكل أوراقها الثقيلة ولم يتبقى لها ما تقدمه في حال استمر الضغط الشعبي.